السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى مشتريات العيد. بصوا جبت الابن الكبير البنطلون ده من التوحيد والنور. انا بحب اجيب الجنس قوي من التوحيد والنور، فطلع عليه كبير شويه، يعني عايز هنا كده قيرتين وهنا قيرتين، فما فيش وقت بقى، يعني المحلات قفلت. فانا كده كده كنت جايبه له اللي هو الطقم ده، برضو كنت موريها لكم قبل كده على القناه، من التوحيد والنور. كان قبل العيد كده بشهر. ده الجاكيت وده البنطلون، فده مظبوطين عليه، مظبوطين عليه كويس الاتنين دول، وطقم مع بعضيهم هيلبسوا. وبعد العيد بقى نبقى نظبط البنطلون التاني. فاهو بصوا الجاكيت حلو جدا جدا. بصوا من ورا جاكيت جينز عادي، هو ما عندوش جاكيت جينز. وجاكيت الجينز ده بينفع في كل الاوقات، يعني خريفي شتوي كل الاوقات. فلونه جراي كده جميل بصراحه، برضو من توحيد النور. وجبت الابن الوسطاني برضو بنطلون ده، برضو طلع كبير، فقلت اعمل ايه. برضو كان عنده بنطلون برضو ملبسوش خالص من توحيد النور، بس ده بقى مظبطاه على قده. بصوا تانياله الرجل ومظبطه له يعني. فده اللي هيلبسه، ودوت هشيله له برضو بعد العيد ايه يبقى نشوف. وعندي بنوتي بقى، بس هي بصراحه كانت لبست البنطلون ده، كنت جايبه لها برضو من توحيد النور اهو. وفي منه وجبت التيشيرت ده بس مش من توحيد النور، يعني من البيج على الفيسبوك. بصوا نازله بكرانيش كده، شكلها حلو قوي. خريفي كده بكم خفيف يعني، برضو تلبسه. وجبت لها برضو بنطلون، يعني جبت لها اهي بنطلون اهو باستك كده، باجي كده من تحت تلبسه. هو طبعا طويل عليها، بس في الوسط كويس. انا بحب اجيب الايه في الوسط يبقى مريحهم، خصوصا في الصيف والحاجات دي. ده كان تقريبا كان ب 300 جنيه، برضو من توحيد النور، بس جنس يعني اهو باستك كده من فوق. حلو يعني بصراحة، حلو جدا اهو. وده التيشيرت بتاع ابني اللي هو الكبير، اللي هيلبسه تحت البنطلون، تحت الجاكيت الجينز والبنطلون كله جراي في جراي، بس ده جراي فاتح اهو كده اهو. برضو خريف الكم كده، عايز يقلع الجاكيت يقلعه. وجبت له طقم داخلي ب175 جنيه جونيور. انا بحب اجيب لكل واحد فيهم يعني طقم في العيد. جبت له بالمره اللي هي البنطلونات اللي هي بتتلبس تحت الهدوم، لان انا في الشتاء بلبس بنطلون تحت الهدوم، تحت الترنج، تحت بنطلون الجينز. فجبت له بالمره، يعني هو مش هيلبسه دلوقتي بس مش مشكله، يعني جبت له بالمره لان ايه هو كان محتاجهم قوي يعني اهو. الواحد كان ب140 جنيه اهو. جبت اتنين، واحد كحلي وواحد اللون الزيتي ده. هنا بقى الشوز، جبت الابن الكبير جبت ليه هو الشوزات بس، البنوته والولد الوسطاني ما جبت لهمش، لان عندهم كتير جدا جدا يعني فوق ما تتخيلوا. كل واحد فيهم عنده مثلا 6. فانتوا عارفين الشوزات بتاعت الاطفال بتصغر بسرعه جدا. ابني الكبير بقى هو اللي ما عندوش غير 2، فانا جبت له بقى واحد اهو جراي برضو، مش عشان شكل الطقم، عشان تغيير يعني، لان هو عنده ازرق وعنده ابيض، فانا جبت جراي وجبت اسود. ده ب 350 جنيه، وده كمان ب 350 جنيه. ستايل ده ستايل جديد كده اهو. كان في منه الابيض بس انا جبته الاسود بس. ده ب 350 وده ب 350. حلوين ايه، اهم حاجه خدته معايا عشان هو يعرف يلبس لوحده يعني اهو. جبت ايه تاني بقى؟ تعالوا بقى اوريكم ايه الحاجات اللي انا جبتها لبنوتي. جبت لها التوك دي الفراشات دي، الباكت الواحده دي كده كانت ب25، فانا جبت لها 2. بصوا جبت 2 كده ب50 اهي.
وجبت دي ب25، وجبت دي ب25، وجبت انا واحدة ليا من دي ب15، وجبت علبة دبابيس، وجبت بقى شوية حاجات تانية. جبت بودرة تشقير رويال، دي كانت ب25 جنيه. وجبت بديل الزيت فاتيكا، ده كان ب60. علبة الدبابيس اهي ب15. وجبت جبت قلم كحل، قلمين، واحد بوتر بروف، هي بتقول يعني هنجرب لسه، ب25 جنيه الواحد تقريبا، حاجة كده. وجبت صبغة الشعر دي دي كانت بكام؟ 80 باين او 75 اهو. جبت اللون ده. وجبت ايه كمان؟ جبت الطرحة دي كنت عايزاها، هوريكم جبتها لايه. وجبت البندانة البيضة دي، الطرحة دي ب50 والبندانة ب25 المقفولة. وجبت طرحة تانية لونها ابيض، مش عارفة، انا حاسة ان هي اوف وايت، بس هي البت بتقولي ابيض، بس يعني ما علينا. وجبت الطرحة دي، البندانة دي عايزاها لعباية العيد، هوريكم عباية العيد دلوقتي. عباية العيد بصراحة جوزي جابها لي هدية، يعني مش انا اللي نقيتها، هو على ذوقه حبيت ان انا ايه اخليها للعيد، هو كان جايبها لي في رمضان. جبت الشنطة دي ب150 جنيه، هي صغيرة كده بس هي فيها سوسة كتير من جوه، يعني بصوا فيها المكان ده، وفيها ده. انا طبعا بعلقها من القرد الكبيرة دي. هي انا دايما بجيب الشنط البيضة دي لان انا بلبسها مرة مرتين وبعد كده خلاص. الشنطة البيضة زي ما انتوا عارفين بتجرب كده، فشكلها حلو قوي دي. حسيت ان هي ايه خفيفة كده وعملية، وتشيل برضو، والبتاع بتاعها. تعالوا بقى اوريكم حاجاتي انا ايه. تنت ثابت ب70 جنيه، هنشوف يعني. بصوا جبت ده، كنت فاكرة ان العيد هيبقى شتوي قوي، يعني شتوي شوية، ده تقيل شوية، بس بصراحة لبسته حسيت ان العيد لا هيبقى ايه، مش تقيل يعني، لبسته بقى قبل ما البسوش خالص. بصوا دي العباية هوريها لكم في الاخر، اللي جات لي هدية. ودي برضو العباية اللي جات لي. جبت بقى دول، انا جبت منها قبل كده وريتها لكم الاخضر، انا جبت منها الاسود والبني لانه عجبوني جدا، عامله زي السود كده، بحس ان انا اودي ولادي بيهم المدرسه. وجبت كمان بنطلون، جبت منها الاسود والاخضر والبني، تمام. فانا جبت كمان بنطلون اللي هو لونه باجي، وجبته مقاس كبير عشان ايه يبقى سهل عليا، ولغايه دلوقتي ما لبستوش والله. وبرده السود دي برده ما لبستهاش، اللي هو اللون الاسود، وهي الشيميز منها فيها كده. هوريكم صورتها اكتر هتنزل صورتها اكتر يعني. وجبت الشميز ده، مش عارفه وريتهولكم قبل كده ولا لا، بس انا لغايه الان لسه ما لبستوش، فده احتمال اللي البسه في العيد. ليه جيوب كده، هو واسع عليا قوي بس شكله شيك جدا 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 جدا. اسود كده في جراي دوت. وجبت بقى دي برضو، دي مش تقيله زي التانية، دي برضو يتلبس عليها بوت بس جلد بقى وحركات، شمواز جلد. برضو هوريها لكم صورتها، بس لسه ما لبستهاش، فدي احتمال ان انا اخرج بيها خروجه كده في العيد وبعد كده ابقى اشيلها يعني. ودي بقى ايه العبايات. جبت العباية، يعني جوزي جاب لي العباية دي هدية، اللي هي عاملة زي الملحفة كده، كبيرة كده حلوة، من البيج اسمها ميادة. الخامة بتاعت العبايات حلوة قوي قوي قوي. هو جاب 2، فالتانية دي انا لسه ما لبستهاش اهو. تصدقوا البندانة مش هتطلع نفس اللون، انا كنت فاكرة ان اللون طلعت لون تاني خالص. مش مشكلة. والكم بتاعها باستك كده حلو قوي قوي قوي. دي بقى مظبوطه، اول مره في حياتي البس عبايه مش واسعه عليا
يعني مظبوطه بالظبط. دي لكن الملحفه طبعا واسعه لان هي ستايلها كده. دي بقى ان شاء الله ان شاء الله يعني لو كان لينا عمر هصلي بيها صلاه العيد. بس كده دي كانت المشتريات. وجبت كمان لولادي وانا جايه، باباهم بيلبس خاتم فهم عايزين خاتم، هم كان عندهم خواتم فضه بس ضيعوها. جبت لهم الخاتم ده الواحد ب15 جنيه كده. وجبت البنوتي دي اهو، فجبت لهم دول كل واحد ب15 جنيه. وجبت دي ووشه كده البنوتي. وجبت بتاعت الحنه دي عشان ايه نلزق الحنه، نعمل حنه على ايدينا كده ايه في يوم الوقفه ان شاء الله. وبس كده هو ده اللي انا جبته. وجبت بقى الملايات دي بصوا سوبرمان. وجبت ملايات لي للسرير الكبير بتاعي، دي لون احمر كده واللون ده ان شاء الله اللي هفرشه في الوقفه. وجبت الملايات دي كمان هبقى اوريها لكم فرش العيد ان شاء الله في الوقفه. دي صنفوره جبتها برضه، جبتها من بيج كده على الفيس. عامله عروض يعني الملايه ب350 جنيه، دول اتنين مع بعض ف350 جنيه سعر ولا حاجه يعني. فان شاء الله هشوفها هتبقى قطن حلوه ولا لا. بس كده. بس دي كانت الفيديو بتاعت المشتريات. بصوا انا ما بنزل بجيب يعني كل الحاجات بالمره. السنه دي ناقص لهم بقى كل واحد من البنوته والولد الوسطاني كل واحد فيهم تيشرتات. ان شاء الله بقى في الصيف هبقى ايه بعد العيد كده يعني ابقى انزل اجيب لهم كل واحد 2 3 كده. لكن دلوقتي الدنيا زحمه جدا ومش قادره بصراحه اتنفس، وانا كمان تعبانه جدا جدا وعايزه اختم القران بقى، فاضل لي حبه صغيره فخلاص بقى الحمد لله. بس على فكره الملايات دي باستك كمان. الملايه بتاعت السرير الكبير ب315 الاستك، ودي طقمين الاتنين مع بعض ب350 الاتنين مع بعض، فحلو قوي يعني. تقريبا مش استك، لا بتاعت سرير الاطفال دي مش استك. هفرشها واشوفها بقى تبقى خامتها ايه، بس يا رب تطلع حلوه يعني. لو طلعت حلوه ان شاء الله هطلب منهم تاني لان اشكالهم حلوه يعني تغيير يليق قوي مع الوان الاوضه بتاعتهم. حتى صنفوره برضو يليق مع الالوان الاوضه بتاعتهم. بس كده كل سنه وانتم بالف خير، وان شاء الله ان شاء الله كده ايام مباركه. ربنا يا رب يا رب يكون كل واحد فينا ان شاء الله ان شاء الله يتقبل دعواته، وكل واحد فينا ان شاء الله يرزقنا ليلة القدر. اللهم امين يا رب، ويتقبل فينا يتقبل مننا جميع دعواتنا يا رب يا رب اللهم امين. بس كده كل سنه وانتم بالف خير. وقولوا لي عاملين ايه في رمضان. هو رمضان كان اوله حلو قوي بصراحه الحمد لله اللهم بارك. في الاخر بقى بس تعبت شويه بس الحمد لله على كل حال. بس كده اشوفكم ان شاء الله بقى في فيديو جديد. متنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. ان شاء الله بقى اشوفكم في فرش العيد والضيافه بتاعه العيد. وكل سنه وانتم بالف خير. رمضان يا رب كده مبارك، وان شاء الله ان شاء الله تقبل دعواتنا جميعا. ان شاء الله ان شاء الله يا رب يكون كلنا كده اللهم امين. يعني نطلع منه كده على خير بفرحه وسعاده، وكل البيوت عمرانه وسعيده ومش ناقصها اي حد. اللهم امين يا رب. ربنا يا رب يا رب يرحم اللي ماتوا واللي كانوا معانا. اللهم امين. اشوفكم ان شاء الله على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.